معكم طلبة ال ACT في كل أنحاء الوطن العربي، البارت نمبر 2 لتست ACT اللي هو 2019 بارت 2. تمام. question number 22 بيقول ايه؟ in the figure shown below all angles are right angles and the side lengths given in centimeter. what is the area in square centimeter of the figure؟ انا عندي الشكل ده وعايز الاريا بتاعته. تمام. طب كده بالشكل اللي قدامي ده انا مش هقدر ان انا اجيب الاريا بتاعته، ولكن لازم اعمل اقسم الشيب ده لجزئين علشان خاطر اقدر اجيب الاريا بتاعتي. فهعمل لاين اهو. حد تاني ممكن يقول لي يا مستر طب ما انا ممكن اعمل كده. اقول له اوكي مفيش مشكله، كده او كده، المهم ان انت تعمل سيبريشن او تقسم الشيب اللي قدامك ده ل 2 بارتس عشان تقدر تطلع الاريا بتاعتك. تمام. ادي البارت نمبر 1 وده البارت نمبر 2. I can find the area. بارت نمبر 1 او الاريا بتاعت النمبر 1 هتكون طبعا اللينث تايمز الويدث. تمام. اللينث بتاعي هنا كام؟ انا مش عارفه. طيب بسيطه، هنا 3، الاوبزيت سايد ده هيكون ايه؟ برضو 3، ودي كلها 9. تمام. اعمل لها ماينس 3 يبقى الريميننج هنا هيكون ايه؟ 6. يبقى الاريا بتاعت الفيرست شيب هيكون 6 ملتبلاي 6 equal 36. تمام. طيب اريا للشيب نمبر 2 هتكون برضو اللينث تايمز الويدث. اللينث بتاعي 13 ملتبلاي الويدث 3 equal 39. اعمل لي سمشن للتو اريا هيكون 36 بلس 39 هيكون 75 سنتيمتر سكوير. يبقى الرايت انسر جي. question number 23 بيقول لي in the figure below E on CA. ده E on CA اللي هو ده. تمام. and the measure of angle PED اللي هي دي اهي right angle، قال لي انها 90. measure of angle AEP اللي هي دي 145 respectively، يعني دي ب 90 ودي ب 145. if it can determine what is the measure of angle CED. عايز الانجل CED اللي هي ده هو المطلوب. طيب بسيطة، مش ده لاين؟ تمام. معروف ان اللاين الانجلز اللي عليه الميجر اوف انجلز اللي عليه بتكون السمشن بتاعها او مجموع الانجلز اللي عليه بيكون 180. تمام. انا عندي بارت 145 يبقى اقدر اطلع البارت الصغير ده اللي هو فيه سي. ايوه اللي هو سي اي بي. اقدر هيكون ايه؟ 180 minus 145 هيكون equal 35. تمام. يبقى انا طلعت البارت ده كده 35. طيب ما انا عندي الانجل بي اي دي ب 90، اقدر اعمل ماينس 35 هيطلع لي البارت اللي هو عايزه اللي هو هيكون 90 ماينس 35 equal 55 degree هي الميجر اوف انجل سي اي دي. يبقى الرايت انسر بتاعي سي. ومكملين ونركز مع بعض. question number 24 بيقول لي in the standard xy coordinate plane the graph of the function y equal 5 sin x minus 7 undergoes a single translation such that the equation of its image is y equal 5 sin x minus 14. تمام. يبقى انا ادي السكند equation وده الفيرست equation. ايه المطلوب يا سيدي حضرتك؟ which of the following describes the translation. هو عايز يشوف بقى الترانزليشن بتاعت اللي حصلت في التو functions دول. طيب تعالى كده نعمل comparing او نقارن التو equation ببعض. بسيطة جدا. y equal 5 same 5 sin x minus 7 بقت minus 14. ما هو minus 7 علشان تترانسفورم تبقى minus 14 ايه اللي حصل؟ عملت minus 7. يعني ايه minus 7؟ انا معروف ان الاوت اوف فانكشن ده بيكون مسؤول عن ايه؟ الاب او داون ولا الرايت والليفت؟ بيكون مسؤول عن الاب والداون، عن اب وعن ايه؟ وعن داون. تمام. هنا لو نيجاتيف بيكون ايه؟ داون. يبقى ايه اللي حصل؟ الترانزليشن اللي حصل عندي ان انا عملت داون 7 units. يبقى الرايت انسر بتاعتي هتكون down 7 coordinate units. G is correct.
question 25 بيقول لي what is the value of between two bracket 9 to the power half plus 16 to the power half all to the power 2. تمام. اول ما تشوفها كده هتتخض طبعا. ليه؟ هو انا مش قلنا قبل كده ان الروت اوف اكس equal x to the power half؟ يعني اقدر اشيل الباور ده واكتب مكانه ايه؟ باور هاف. طب لو عندي باور هاف اقدر ارجعه يكون سكوير؟ سكوير روت. ايوه. طيب ما تيجي نحولها 9 to the power half اقدر اكتبها روت اوف 9، و 16 to the power half اقدر اكتبها روت 16 all to the power 2. بقت سهلة جدا اهي. روت ال 9 بايه؟ ب 3 بلس روت 16 بايه؟ 4. كل ده all to the power 2. اهيف من كده مفيش. 3 بلس 4 7 to the power 2 يبقى بكام؟ 49. يبقى the right answer is C. A right triangle is shown in the figure below. What is the value of sin theta؟ انا عايز ال value of sin theta. طيب نفتكر الرول اللي بتقول ايه؟ سحة كح تقى. تمام. يبقى الساين equal ال opposite over الايه؟ الهايبوتنس. تمام. ادي الثيتا. الاوبوزيت بتاعي فين؟ هو ده مش معروف، هسميه وليكن اكس اوفر الهايبوتنس اللي هو كام؟ 13. يبقى انا الاوبوزيت معرفوش بس الهايبوتنس انا عارفه بكام؟ 13. طيب ما هو بايثاغورس الله يكرمه يقدر يخليني ان انا اجيب اي سايد في الرايت انجل تراينجل. ازاي؟ انا عايز سايد ولا عايز الهايبوتنس؟ لازم اركز في النقطه دي كويس جدا. اذا عايز سايد فهتكون اندر روت هيكون ماينس، اذا عايز الهايبوتنس فهيكون اندر روت بلس. ازاي يعني؟ انا دلوقتي عايز السايد اكس. تمام. ايكوال خد سكوير روت كبير حلو كده. مين النمبر الكبير في دول؟ طالما عايز سايد هيبقى ايه؟ قلنا ماينس وافتح 2 براكتس سكوير. مين الكبير؟ 13 ولا 12؟ 13 اكتبها في الاول وبعد كده الصغير في الاخر. هيطلع لك الريزلت بتاعتك باي كالكوليتور هتكون ايكوال ايه؟ 5. يبقى هنا الريزلت بتاعتي هتكون ايه؟ 5. يعني الاوبزيت بتاعي بايه؟ 5. يعني الرايت انسر بتاعي هيكون ايه؟ 5 over 13. F is correct. نركز مع بعض في question 27. بيقول لي ايه 6 inches by 6 inches square grid shown below. يعني انا عندي سكوير اهو عبارة عن 6 inches by 6 inches is divided into 36 square. عملنا له division قسمناه كده ل 36 small squares اللي هو اللي جوه دي each with a side length 1. يعني ده 1 وده 1. تمام. اوكي. each vertex of the two shaded triangles. عندي two shaded triangles اهم اللي هو ده نمبر 1 مثلا وده نمبر ايه؟ نمبر 2. مالهم؟ lies at an intersection of two grid line اللي هم ال intersection two grid line اللي هم دول. تمام. what fractional part of the 6 inches by 6 inches square is shaded. يعني عايز الريشيو between ال shaded region لل all square. طيب all square الاريا بتاعت السكوير كلها هتكون equal 6 multiply 6 equal 36. طيب انا عايز الاريا بقى بتوع التو شادد ريجن اللي هم بتوع التو تراينجل. تعال نجيب الاريا للتراينجل نمبر 1. طبعا الاريا بتاعت التراينجل ايكوال هاف تايمز البيس تايمز الهايت. تمام. طيب يبقى ايكوال هاف تايمز البيس بتاع الفيرست هتكون كام؟ كاونت اهي 1 2 يبقى 2 ملتبلاي الهايت بتاعي 1 2 3 4 بملتبلاي 4 equal 4. الاريا نمبر 2 بتاع السكند triangle هيكون البيز هاف تايمز البيز بتاعي 1 2 3 4 ملتبلاي الهايت بتاعي هيكون ايه؟ 6 يبقى equal 12. السمشن بتاع التو ارياز دول هيكون كام؟ 16. تمام. عايز اقدر بقى اجيب الايه؟ الريشيو هتكون 16 over 36. حد يقول مستر مفيش حاجة من دي هنا في التشويسز. يبقى ايه؟ هقول لك simplify divided 2 يبقى 8 divided 2 يبقى 18. اعمل 8 divided 18 برضو يا مستر مش موجودة. هقول لك اعمل تاني simplify divided 2 4 divided 2 9 يبقى الانسر بتاعك هيكون 4 over
9. 4 over 9 C is correct. Question 28 ونركز فيه عشان فيه trick. All the values in the equation below are exact. What the value of C makes the equation true. يعني انا عندي two sides الرايت هاند سايد والليفت هاند سايد وعندي المس فاليو اللي هي السي دي عايزها بكام السي علشان تحقق ان الليفت ايكوال الرايت. طيب تعالوا بينا ناخد الايه الليفت هاند سايد ده. خلينا نشوف كده في الليفت هاند سايد في البراكت الاول في البيز هنا 10 ل 2 سي بلس 4 وفي هنا برضو بيز 10 to the power 7. طالما البيز ايكوال اعمل ايه في الباورز لما يكون بينهم مالتيبليكيشن؟ طالما مفيش ساين هنا يبقى هنا مالتيبليكيشن. طب ما انا اقدر اخد 4.25 multiply 6 مع بعض كده وبعدين اخد 10 to the power 2c plus 4 multiply 10 to the power 7 مع بعض. طب خدت دول مع بعض ليه؟ لان البيز هنا سيم. كل الكلام ده المفروض لازم يكون equal 225. تعالى بقى نتعامل مع السكند براكت ده. كبير عايز اعمله simplify. بسيطة، خد بيز واحد وقلنا قبل كده الرول بتقول لو في multiplication اعمل summation للباور يبقى 2c plus 4 plus 7. كل ده multiply لما تيجي تعمل multiplication لدي هتطلع بكام؟ 25.5. الكلام ده هيكون equal 25.5 multiply 10 to the power 2c و plus 4 plus 7 هيكون plus 11. مش ملاحظين حاجة في ده وده؟ انا علشان 25.5 تبقى 125 لازم البوينت دي move one number. يعني لازم اعمل لها multiply by by 10. يعني لازم البارت ده كله يبقى equal equal 10. يبقى اخدها هنا كده 10 to the power 2c plus 11 المفروض انها equal 10. 10 الباور بتاعها طالما مش موجود 1. طالما البيز equal البيز يبقى الباور equal الباور. يبقى انا عندي 2c plus 11 لازم تكون equal 1. يلا transform minus 11 minus 11 cancel يبقى 2c equal negative 10 divide 2 divide 2 يبقى c equal minus 5. يبقى الرايت answer بتاعي is h minus 5. Question 29. Which of the following inequalities is true of all positive integer of m؟ قلنا قبل كده لما يجيلي question فيه values unknown values في الquestion و unknown values في الانسرز او في الchoices بتاعتي لازم اعمل suppose ان عندي number ويكون easy number عشان اقدر اتعامل معاه. وليكن مثلا 3. suppose ان m equal 3. تمام. طيب تعالى بقى اعمل substitution في كل التشويس ونشوف مين فيهم اللي correct ومين فيهم اللي not correct. يبقى هل 3 less than 1 over 3؟ طبعا wrong. طيب second هل 3 less than root 3؟ طبعا wrong. انا كل اللي بعمله بعمل substitution عن every m ب 3 اللي انا عملت لها suppose بس ما فيش غير كده. طيب هل بعد كده 3 greater than or equal 3 باور 2 اللي هي ب 9؟ هل 3 greater than 9؟ طبعا wrong. طيب اللي بعد كده هل 3 less than or equal 3 plus 1؟ 3 plus 1 ب 4. تمام. هل 3 less than 4؟ this is right. طيب اس دي مش محتاج اكمل. next a formula for the volume V of a right circular cylinder V equal pi r square h. يبقى انا عندي الرول بتاعت ال V او الفوليوم بتاعت السيركل الرايت circular cylinder ال V equal pi r square h. تمام. where r radius يبقى الراديوس ده اللي هو r عطولي بكام؟ ب 5. يبقى ال r equal 5 and h اللي هو الهايت وده الهايت بكام؟ ب 3.
يبقى h equal 3. تمام. هنا اقدر اعمل substitution واطلع الفوليوم بس اما اشوف الكويشن عايز ايه. the cylindrical tank shown below has radius 5 meter and height 3 meter and filled with water given that the weight of 1 cubic meter of water is approximately 2205 pound. تمام، يعني كل كيوبيك متر في الفوليوم ده هيكون equal 2205 باوند. تمام، يبقى اجيب الفوليوم الاول علشان خاطر هو طالب مني in pound of the water of tank. طالب مني ايه بقى؟ طالب مني الويت بتاعي بالباوند مش بالكيوبيك متر. تمام، يبقى اجيب الفوليوم first by multiply ال r square، يا ال r اللي ب 5 square يعني باور 2 multiply ال h اللي هي بايه؟ ب 3. كل ده في الكالكوليتر هيطلع ب 75 باي. تمام، كيوبيك متر. تمام. طيب عايزين نطلع بقى الويت بتاعي بس بالباوند، لان انا كل 1 كيوبيك متر بكام؟ ب 2205. بسيطة جدا. يبقى النمبر اللي طلع لي بتاع الفوليوم دوت يبقى 75 باي، هعمل له multiply by 2205 هيطلع لك النمبر between 500,000 and 1 million. يبقى right answer is J. Question 31. Graphed in the standard xy coordinate plane below is a right triangle with vertices 0 and 0, negative 40 and 0 and 0, 30. What is the length in coordinate units of the hypotenuse of the triangle؟ يبقى هو عايز الهايبوتنيوس ده. تمام، هسميه x. طيب انا عايز الديستانس دي بكام؟ اللي تشينج على الاكس، يعني الاكس هي اللي هيكون فيها التغيير. لو لاحظت هتلاقي الواي سيم، واللي تشينج حصل من الزيرو للنيجاتيف 40، يبقى الديستانس دي 40. لان انا الديستانس بتاعتي هي في النيجاتيف سايد بس مفيش ديستانس بالنيجاتيف. تمام، هنا 30. تمام، سهل جدا. احنا عندنا البيزك رايت انجل ترينجل اللي هو ايه؟ 3 4 5. تمام، لو عملت لها ملتبلاي 10 هتبقى ايه؟ 30 to 40 to 50. يبقى الهايبوتنيوس بتاعي ده هيكون ايه؟ هو ده 30 اهو، هو ده، وده 40 اهو، هو ده. يبقى اكيد اللي بقى هيكون ايه؟ 50. او تعملها ببايثاغورس. هتكون الهايبوتنس وقلنا قبل كده هنسميه اكس اهو، خد سكوير روت، وطبعا عايز الهايبوتنس يبقى بلس وافتح 2 براكت وسكوير سكوير و40 سكوير و30 سكوير. في الكالكوليتر هيطلع لك الريزلت 50. يبقى الرايت انسر از دي. Question 32 بيقول every graph in one of the following categories has a vertical line of symmetry regardless of how it is oriented in standard xy coordinate plane. Which one؟ تمام، يعني انا عندي سيركل وسكوير واللابس وتراينجل وريكتانجل. مين فيهم اللي هيكون has a vertical line symmetry regardless بغض النظر عن هيكون هو ايه؟ يعني انا مثلا عندي السيركل مهما ادور في مهما اعمل لها روتيشن هي هتكون عندها سيمتري، هيكون عندها a vertical line symmetry. تمام، هي السيركل. حد يجي يقول لي سكوير يا مستر اهو، تمام انا معاك، هو لها سيمتري لاين. تمام، ولكن سبوز ان انا عملت السكوير ده بالشكل ده كده، هيكون عندها سيمتري لاين؟ لا، مش هيكون عندها سيمتري لاين. ممكن لما اعمل روتيت او ترانسفورميشن له بشكل معين ما يكونش له سيمتري لاين. تمام، فاللي مهما اعمل له روتيشن او اغير في الوضعيه بتاعته، هي السيركل هيكون عندها has a vertical line symmetry
regardless of how it is. Question 33. In standard xy coordinate plane, the graph of y equal 30 open bracket x plus 17 power 2 minus 42 is a parabola. What are the coordinate of the vertex؟ عايز الفيرتكس بوينت بتاعة البارابولا. تمام. أول ما يقول لي الفيرتكس بوينت open to bracket أعمل كوما كده. تمام. between two bracket في number beside الاكس اللي هو ده. change the sign يبقى كام؟ negative 17. اللي outside ما تعملش تغيير للساين بتاعه، خده زي ما هو same number. تاني النمبر اللي هو beside x change the number وحطه في الاول، وبعد كده اللاست نمبر ده خده زي ما هو حطه في الاخر، يبقى ده الفيرتكس بوينت بتاعه. be correct. one side of square ABCD has length of 50 meter، يبقى انا عندي سكوير اهو، اللينك بتاعته وليكن هو الجيفن بتاعي 50. تمام. a certain rectangle whose area is equal to يبقى في عندي rectangle تاني الاريا بتاعته، الاريا للريكتانجل equal الاريا للسكوير اللي السايد بتاعه 50. تمام. وان قال لي ان الريكتانجل ده الويدث بتاعه 10 متر، يبقى الويدث هنا 10. what is the length in meter of rectangle؟ انا عايز اللينث هسميه مثلا وليكن x. طيب الاريا للسكوير هتكون equal كام؟ هتكون equal 15 multiply 50 اللي هي equal 225. يبقى اقدر اقول ان الاريا of triangle equal 225. طب الاريا of triangle عبارة عن ايه؟ اللينث times الايه؟ الويدث. يبقى x multiply 10 equal 225. اعمل divide 10 يديني اللينث اللي انا عايزه اللي هو هيكون 22.5 متر اهو، يبقى h is correct. نركز بقى في ال question number 35. the average weight of 10 boys، يبقى ال average of 10 equal معروف الرول بتاعته هي ايه؟ السمشن over النمبر. تمام. نكمل. بيقول لي the average of weight 10 boys is 77، يبقى عاطيني ال average of 10 ب 77 equal if the youngest boy is excluded، يعني في youngest boy ده شلناه، يعني بقوا كام؟ بقوا 10. اوكي. the average weight of 9 remaining boys is 87. بقوا 9، يبقى ال average of 9 بقى equal برضو السم over ال n، السم لل 9 وهنا السم لل 10. طيب عاطيني ال average هنا بكام؟ ب 78 equal السم هنا معرفوش بتاع ال 9 over ال n ب 9 لأن ال number of boys ب 9، وهنا السم of 10 برضو معرفوش over النمبر بتاعهم بكام؟ ب 10. اقدر اطلع هنا السم of 10 هيكون 77 multiplied 10 هيكون 770، وهنا السم لل 9 هيكون 9 multiply 78 هيكون 702. طيب ايه اللي انت عايزه؟ what is the weight or in pound of the youngest boy؟ بسيطة جدا، هعمل ال two values دول يديني الويت بتاع ال youngest boy لان هو ال excluded هو اللي ناقص في هنا، فيبقى ال weight هيكون 770 minus 702 يبقى equal كام؟ 68. be correct. 36. The total amount of a certain substance present in a laboratory experiment is given by the formula. أدا الفورمولا اللي عندي اللي هو ال given formula اللي هو A equal A0 multiply 2 to the power H
over 5. تمام. where A the total amount of a substance، التوتال amount of a substance اللي هي ال A. تمام. ال H hours، ال H number of hours. an initial amount A0، the initial amount اللي هي ال A0 of the substance begin accumulating. which of the following expression give the number of hours؟ يبقى هو he ask about H، يبقى عايز ال value of H ب A. it will take an initial amount، ال initial amount اتفقنا ان هي ال A0 of the substance to accumulate 100 grams، يبقى ال final amount او ال total amount اللي هي ال A. نعمل substitution، ال A ب 100 equal A0 اللي هي ب 10 multiply 2 power H over 5. تمام. شكلها معقد، سهلة. هعمل divide 10 للبوث side عشان cancel، وبعد كده 100 divide 10 ب 10 equal 2 power H over 5. ايه ما بقتش سهلة؟ لا لسه مستر صعبة. انا هعمل فيها ايه دي؟ هقول لك، هفكرك بحاجة صغيرة كده. ال 8 equal ايه؟ 2 power 3. ده اسمه الاكسبوننشال فورم. تمام. اقدر اعمل لها transformation to be logarithmic form، اقدر احولها عشان تكون logarithmic form. ازاي؟ هقول لك ازاي. log، اكتب log وسيب distance كده واكتب equal. معروف ان ده البيز وده الباور، صح كده؟ البيز اللي هي ال2 هتكون هي برضو البيز لللوج، ايكوال الباور اللي هو كام؟ 3. هتيجي تقول لي وال8، هقول لك اكتبها قدام اللوج. يبقى كده حولت الاكسبوننت للوجاريثم. بنفس الطريقه تعال نحول دي كده برضو، هنعيدها تاني. اكتب لوج، سيب ديستانس، ايكوال البيز هنا كام؟ 2. اكتب الباور يبقى ايكوال الباور H over 5، وال10 اكتبها قدام اللوج. طيب عايز اخلص انا من دي عشان هو عايز الفاليو اوف H، يبقى بسيطة برضه multiply 5 للبوث سايد. تمام. ال 5 cancel with 5، يبقى هنا ال H equal 5 log البيس 2 لمين؟ لل 10. يبقى الرايت انسر بتاعي 5 log البيس 2 لل 10. ال J is right. 37 بيقول لي for all values x greater than 3. ليه x greater than 3؟ علشان لو حطيت هنا في ال denominator ال value of x equal 3، يبقى 3 باور 2 ب 9 يبقى 9 minus 9 equal 0، فما ينفعش ال denominator يكون 0، عشان كده كتب لي x greater than 3. which of the following expressions is equivalent to d؟ يبقى انا عايز simplify بسيطة جدا. هعمل factorization للنيومريتور وهعمل factorization للدينومينيتور. يلا الدينومينيتور سهل، x باور 2 يعني x multiply x، واحد minus واحد plus ال 9 3 multiply 3. بقينا كده خلصت الدينومينيتور. تعالى على اللي فوق، ال x باور 2 هي x multiply x. تعالى بقى على ال 6، عايز 2 numbers البرودكت بتاعهم كام؟ 6 والسمشن بتاعهم يديني نيجاتيف 1، يبقى مفيش غير minus 3 و plus 2. ليه؟ 2 multiply 3 6 minus 3 plus 2 يديني نيجاتيف 1. تعالى بقى اعمل simplify، هلاقي ده زي ده cancel، يبقى الفاينل انسر بتاعي يكون x plus 2 over x plus 3. E correct. shown below a board of 9 feet and 4 inches. يبقى انا عندي البورد ده التوتال بتاعه 9 feet 4 inches long is cut into two equal parts. يبقى البارت ده equal البارت ده. تمام. what is the length to the nearest inch of each part؟ طيب اول حاجة كده 1 foot لازم اكون عارفها equal كام inch؟ equal 12 inch. تمام. طيب انا لما اعمل division ل 9 feet هتكون equal ايه؟ over 2 طبعا، هعملها separation ل 2 parts، يبقى 4.5 feet او foot. تمام.
طيب البوينت 5 يعني هاف فوت يديني كام انش؟ يديني 6 انش. يبقى انا عندي 4 فوت and 6 انش. ده لمين؟ انا كده خدت ال 9 بس، باقي عندي 4 انشز هعمل لها divided 2 هيكون 2 انش. اعمل summation بقى لده هيكون equal 4 فوت and كام انش بقى؟ 6 and 2 يبقى 8 inches. H is correct. If the positive integer x and y are relatively prime, their greatest common factor is 1. And half plus 1 over 3 multiply 1 over 4 divide 1 over 5 equal x over y. Then x plus y equal a. أنا لازم أخلص ده كده، أطلع الفاليو بتاع ال left hand side أشوفه equal a علشان أطلع الأول الفاليو of x والفاليو of y. طيب تعالى half plus 1 over 3 multiply 1 over 4 divide 1 over 5. هبتدي بمين؟ بالديفيجن ولا المالتيبليكيشن ولا السمشن؟ حد هيجي يقول لي السمشن، اقول له غلط، في ارينج للاوبريشن. اول حاجه الديفيجن، وبعد كده نمبر 2 المالتيبليكيشن، وفاينلي اللي هي هتكون السمشن، اخر حاجه السمشن. يبقى ابتدي بالديفيجن الاول اللي هو البارت ده، لازم اخلص منه الاول او اخلصه الاول. يبقى الباقي اتكتب زي ما هو half plus 1 over 3 multiply 1 over 4 واعمل احول الديفيجن لمالتيبليكيشن. ولو حولت الديفيجن لمالتيبليكيشن اعمل ايه في الفراكشن اللي بعده؟ اجيب الريسيبريكال او اقلبه، يبقى 5 over 1. تعالى بقى هعمل هنا multiply up times up و down multiply down، يبقى 1 over 2 plus 1 over 3 multiply 5 multiply 1 5 و 4 multiply 1 4. بعد كده second operation هتكون المالتيبليكيشن، يبقى equal half plus المالتيبليكيشن يبقى multiply up و down multiply down. 5 multiply 1 ب 5 over 4 multiply 3 بكام؟ ب 12. طيب 12 2 اللي هو الدينومينيتور ابص عليهم، هل ينفع اعمل مالتيبليكيشن لل 2 multiply number يديني ال 12؟ كام؟ multiply 6 يبقى up and down، يبقى equal 6 multiply 1 ب 6 over 6 multiply 2 ب 12 plus 5 over 12. بقى عندي السيم denominator، اقدر اخد واحد فيهم 12 وفوق 6 plus 5 اللي هو هيكون ايه؟ 11. الكلام ده كله equal x over y اهو، هو قال لي كده، يبقى ال x equal 11 وال y equal 12. انت عايز ايه بقى؟ x plus y يعني equal ال x ب 11 plus 12 equal 23. وده الرايت answer A. Question 40. What is the 385 digit after the decimal point in the repeating decimal 0.3178 repeated? طيب how many numbers after the point؟ 4. كام رقم بعد البوينت؟ 4. يبقى الرقم اللي عندي ده divide 4. شوف 358 هعمله divide ايه؟ 4 واشوف الريزلت بتاعي هيكون integer ولا في points. تمام، هيطلع لك النمبر بتاعك 89.5. طيب انا اقرب رقم اقدر ان انا اعمل له divide over 4 ويديني integer هيكون ايه؟ هيكون 356 over 4. الريزلت بتاعي هيديني 89. تمام. طيب الديفرنس بين الاتنين دول كام؟ 2. يبقى النمبر اللي هيكون ده الترتيب بتاعه هيكون is the second one اللي هو هيكون 1. so the right answer will be H. 41. نركز مع بعض في الكويستشن ده عشان مهم جدا جدا جدا.
بيقول to promote a new brand of shoes, a shoe store will run a promotion using a jar contain نركز بقى. اول حاجة 3 red، يبقى عندي اول حاجة الريد والنمبر بتاعه ايه 3. تمام. 3 red balls marked 10% off، وفي percent off عليها اللي هي هتكون 10%. and 2 white balls، يبقى في white والنمبر بتاعهم 2 marked 30% off، والبرسنت بتاعتها 30%. and 1 green، يبقى في عندي كمان green 1 و 60% off. الريشيو بتاعتها او البرسنت بتاعها هيكون 60% promotion. Each customer will randomly select one ball from the jar to determine the discount that the customer will receive on any single pair of the new brand of shoes, given that the new brand of shoes regularly cost $60. يبقى الكوست بتاعتي هتكون $60. طيب الريشيو بتاعت الريد 10% من ال 60% من ال $60، يبقى هتكون كام؟ الكوست بتاعها هيكون 10% multiply ال 6، يعني هتكون 10 over 100 multiply 60 هتديني equal ايه $6. 30 هتديني بنفس الطريقة هتديني $18، وبعدين ال 60% هتديني $36. تمام. طيب انا التوتال number of balls هيكون 6. طيب الريشيو بتاعتي الاولى البروبابيلتي بتاع الريد، عايز اجيب البروبابيلتي للريد، البروبابيلتي هتكون 3 over 6، والبروبابيلتي بتاعت الوايت هتكون 2 over 6، وجرين هتكون 1 over 6. تمام. طيب اعمل لي ملتبلاي للبروبابيلتي ملتبلاي الكوست للريد، هتديني ايه؟ هنعمل كولوم من تحت كده، بعمل ملتبلاي للبروبابيلتي ملتبلاي الايه الكوست بتاع كل واحده فيهم. ليه بقى؟ لانه بيقول لي what is the average discount amount in dollar. انا كده طلعت الكوست بتاعت، يعني عندي بيرسنت لكل واحده فيهم، للريد لها بيرسنت والوايت لها بيرسنت والجرين لها بيرسنت. تمام. طلعت البيرسنت بتاع كل واحده فيهم من الكوست، هعمل لها ملتبلاي للايه للبروبابيلتي اللي عندي علشان خاطر اقدر اطلع التوتال افريج ديسكاونت اماونت. طيب 3 over 6 ملتبلاي 6 يديني 3، 2 over 6 ملتبلاي ال 18 هتديني 6، 1 over 6 ملتبلاي 36 برضه هتديني 6، يبقى التوتال بتاعي هيكون كام؟ اعمل سمشن لدول هيديني 15، يبقى الانسر بتاعي سي اللي هو 50. بيقول لي a 500 square mile national park in Kenya has large and small protected animals. The number of large protected animals at the beginning of 2014 is given in the table below. وده ال given table اهو. تمام. طيب بيقول لي at the beginning of 2014 the number of all protected animals in the park was 10,000 each year from 2015 to 2019. The total number of protected animals in the park at the beginning of the year will be 2% more than the number of protected animals in the park at the beginning of the previous year. تمام. تعال بقى نشوف الquestions بتقول لي ايه. Question 42
بيقول لي at the beginning of 2014 the number of lions in the park was P% of the total number of large animals. Which of the following is the closest to the value of P؟ يعني عايز هو البرسنت بتاعة اللاينز بالنسبة للتوتال فاليو للايه الانيمالز. طيب انا عندي التيبل اهوت، اللاينز النمبر اوف لاينز بكام؟ ب200. تمام. طيب يبقى 200 over التوتال number of the animals 2400 multiply 100 يديني البرسنت بتاعتي اللي هي هتكون 8.3. هو عايز nearest، تبقى nearest number هيكون 8، يبقى right answer is J. Question 43 بيقول لي in the park the average number of gallon of water consumed per day by each elephant, lions and giraffe. elephant وبعدين lions وبعدين ايه giraffe. اوكي elephant و lions و giraffe، ده مهم جدا ناخد بالنا منه، والنمبرز بتاعتهم 50 و 5 10 respectively. تمام. طيب 55 10 55 10 55 10 55 10 55 10 يبقى النمبرز بتاعتهم اوكي. تمام. احنا كده بنتشيك ذا تشويسز، يعني بنختار اسهل طريقة للحل. طيب تعال نشوف الارينج بتاعي، هيكون 600 وبعدين 200 وبعدين 800. 600 وبعدين 200 وبعدين 800. نشوف الارينج 600 200 800 دي اوكي. 600 800 200 not اوكي. 600 200 800 اوكي. دي الارينج بتاعها هنا مش مظبوط، ودي كمان مش مظبوط. يبقى انا من اول معلومات كده انا eliminate، انا كنسلت كام واحدة كده؟ 3. باقي A و C مين فيهم الرايت؟ طيب هو بيقول لي انا عايز الافريج total number of gallons water consumed per day by the elephant and lions and giraffes in the park. تمام. طيب مين في دول A or B اللي هتجيب لي الافريج؟ طيب تعال نشوف الماتريكس بقى. الماتريكس الفيرست وان انا بجيب الاوردر اوف ذا ماتريكس من ايه بقى؟ من النمبر اوف روز، النمبر اوف روز multiply number of column، دي بيديني الايه الاوردر اوف ذا ماتريكس. طيب تعال نشوف ايه الاوردر اوف ماتريكس بتاعت الايه. الاول واحده هتكون how many row in the first. الرو زي ما احنا عارفين اللي هو بيكون بالشكل ده، والكولوم اللي هو بيكون بالشكل ده. طيب هنا how many rows in the first matrix؟ كام رو في الفيرست ماتريكس؟ 1 by how many column؟ 1 2 3 1 by 3. دي الفيرست ماتريكس. السكند how many row؟ 1 2 3 by how many column؟ هو 1 بس. قال لي هنا في حاجة مهمة لازم نركز فيها بقى عشان اعمل multiplication للتو ماتريكس في condition. ايه هو؟ ان لما اجيب الاوردر زي ما اتعلمنا ازاي نجيب الاوردر النمبر اوف رو باي النمبر اوف كولوم من كل ماتريكس لوحدها. يعني اجي على الماتريكس الاولى اشوف هاو ماني رو، هنا 1 باي هاو ماني كولوم 3، يبقى 1 باي 3 الاوردر ده بتاع الفيرست ماتريكس. والسكند ماتريكس 1 3 رو باي 1 كولوم.
نرجع تاني بقى، بيقول لي علشان تعمل مالتيبليكيشن للتو ماتريكس لازم ده يكون ايكوال ده، يعني النمبر اوف رو النمبر اوف كولوم للفيرست ايكوال النمبر اوف رو للسكند. طيب ده الكونديشن. الريزلت بقى بتاعت الماتريكس هتكون ايه؟ هتكون عبارة عن ده ملتبلاي ده، الفيرست ملتبلاي اللاست، يعني تديني 1. طيب تعالى دي احنا كده عملنا ايه، يعني هتديني 1 ريزلت. تعالى نشوف السي النمبر، نجيب الاوردر بتاع الفيرست ماتريكس. يلا how many number of row 1 2 3 يبقى 3 by how many column 1 دي الاوردر بتاعها. السكند ماتريكس how many row 1 by how many column 1 2 3 يبقى by 3. تمام، يبقى اقدر اعمل لهم ملتبليكيشن. ما ده ايكوال ده، يبقى اقدر اعمل لهم ملتبليكيشن. طيب الريزلت بتاعتهم هتديني كام؟ 3 باي 3 يبقى 9 ريزلت. طب ينفع؟ هو انا الافريج ده اللي انا عايزه هيكون 9 ريزلت ولا 1 ريزلت؟ اكيد 1 ريزلت، يبقى ال A is correct. question 44 يقول لي let t a positive integer less than 6 based on the zoologist prediction which of the following expression represents the number of protected animals in the park t years after the beginning of 2014. مين في دول؟ اولا انا عندي الجنرال فورم بتاعتي اللي هي هتكون A equal B open bracket 1 plus R all to the power T. تمام. البي ده البارت بقى اللي هعمل في الكويستشن، اصلا انا جبته هنا تحت اللي هعمل فيه substitution في الرول دي. طيب البي اللي هي 10,000 اللي هي number of all protected هيكون ب 10,000. يلا نعمل substitution يبقى equal البي ب 10,000 multiply 1 plus الار اللي هي الريت اعطيهولي ب 2%. ال 2% زي ما احنا عارفين اللي هي 2 over 100 يعني equal 0.02 يبقى 1 plus 0.02 to the power t والتي نمبر less than 6 انا ماليش دعوة بيها. مين في دول بقى اللي رايت؟ اهي يبقى H correct. wait for the next. thank you.